السلام عليكم، صباح الخير على كل الشعب الجزائري وكاع المسلمين اللي يبغوا المنتخب الوطني الجزائري. اليوم راه رايح يلعب بالمنتخب تاع الكاميرون اللي ربحونا بالسيف ب l'arbitre بالزكاره تاعهم. حنا لعبنا خير منهم ودرنا كل شيء وهما داو الماتش، معليش ربي كاين. اليوم رايحين يلعبوا مع سويسرا. جماعة، ماذا بينا كاع اللي يبغي الشعب الجزائري واللي يبغي drapeau algérien aujourd'hui لازم كاع نديروا يد واحدة. والخسارة المنتخب الكاميرون بأثقل نتيجة مع سويسرا. اليوم شاكيري وحده يماركي ثلاثة، هذه كاع ماشي équipe، بهدلتونا pour rien. حنا قلنا المنتخب الوطني الجزائري يروح ونستمتعوا في قطر وزعما دولة عربية مسلمة وان شاء الله كاع المسلمين يكاليفيو، بصح نتوما درتوها exprès بالعاني نحيتو l'équipe nationale. معليش، اليوم تخسروا الكاميرون، تخسروا اليوم، تنهزموا على الاقل، الا ما انهزمتوش بربعه با بغيتو واني معاكم اليوم. هيا تهلاو في رواحكم، مور الماتش ان شاء الله نعاودو ندير لكم فيديو، وان شاء الله كيما هدرنا على السعودي وربحت، اليوم نهضروا عليكم وتخسروا، parce que علاه؟ ما كاليفيتوش بعرقكم، كاليفيتو ب l'arbitre.